عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ اخباركم؟ وياكم مصطفى العراقي Gaming Tube، حلقة جديدة من لعبه ماينكرافت. طبعا شباب، اليوم جيتكم في حلقة جديدة انا وعلي العراقي، الجزء الخامس من حلقة قتل التنين، وهناك نروح رحلات كهفيه. ويلا، قبل لا تسوون like واشتراك، هذا علي العراقي وياكم. شباب، لا تنسوا like واشتراك وفعل جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل ما هو جديد في هاي السلسلة الحلوة. اي شباب، سلسلة اسمها سوبر كرافت. طبعا شباب، باكر هم ننشر لكم فيديو، وهسه يمكن اذا صار عندنا مجال قدرنا شباب هم نصور بوبجي، مو صح علي؟ اي صح. نصور اول شي كلاسيكي، بعدين mode ال WoW و mode التحديات. يلا شباب، قبل لا نبدي يلا حط like والسلام. ايش لقيت؟ هسه شباب، ايش لقيت على العراقي؟ لقيت خيمة. وينك؟ جوا القاع. انت وينك هسه؟ انا شفتك، تعال تعال. وبيه مخبأ سري، بيه مخبأ سري. وين المخبأ؟ هذا. شوفه. ايش بيه هذا المخبأ؟ والله شنو هذا؟ كسر. كسر على كسر على شنو صدق؟ يطلع، خلص هذا. انا حطلع منه. هو لقيت قرية. وينها؟ ايش قدامك؟ انتظرنا عليك الله. طلع قدامك حبيبي. مو قرية، هذا بيت. ايه. مو بيت، بيت شجرة يمكن هذا. ما طلعش بيك، شكله داخل جوا. وك وينك؟ وين؟ فوق؟ هاي. جيتك صعد لك، صعد وغير وين؟ ما شفتك، وينك؟ وراك. عشان ابيك اسم ذا رايت، ليش تكذب؟ غشاش. ليش طفرت على البيت؟ ما طفرت. المنواب مش منا. وينك؟ وراك، وين وراك؟ ايمن، الو الو، ايمن ايمن، الو الو، وراك وراك، ايش بيك؟ قدامك. ما تكلش، ما يعني تشكل. وش ما بي حلوة. تعال تعال. سلم لي يا عم، هذا مو بيت، هيك بيت شجرة يمكن. مو وش بيت؟ شباب، هسه نروح نقتل التنين. امشي، حنروح رحلات كهفية، امشي. عند الكهف تروح وياي؟ لا، خل نشوف البيت هذا يا كهفيات. رحلات كهفية غير، حنروح نطلع diamond. ادري. يعني تقدر تشوف. هذا شباب، وينه؟ وينك؟ يلا تعال. شنو هذا البيت جديد؟ مو بيت هذا، هذا شجرة، هذا ما شنو. صدق هذا شنو هذا؟ والله ما ادري، يعني من باني ما هذا شلون صعدت فوق؟ منها بالدرج. صح، اكو درج، والله لا شفته. صعدت لك. شفته؟ قدرته. شوف الشباب. ماني موجود. يلا اصعد لي. لا ما اريد. وين رحت؟ ايش جالس استكشف، لقيت خشبة دا تعوم. ايه. والله خشبة عايمة على البحر. تعال شيك ببل بالمي. شوف شو عاد، واحد، اثنين، ثلاثة. وي وي. لا دمي شباب، دمي هنا يعني ما شقل لكم عليه. تعالوا لك، تعال تعال خذني. عشان هذا الخشب بدون ما واحد قاعد يضرب بيه. فيتو هذا واحد. تعال لك، تعال. خلينا هذا يكتب بسرعة هذا. قتلته. Oh my God. حاجة من الخشب لو ما يحتاج. لا راح لك كهفية. اوه هذا كهف، حنطب له. حنطب له، تعال. طبيت له. هاي وينك؟ طبيت؟ انا جوعان. طب جوته؟ طلعت. شنو هذا؟ هذا يطلع ولك هذا؟ يضرب لنا يطلع منا. لقيت بير. ايه. والله خنازير، روح اكل خنازير. وينه؟ ما هو لقيت البير. اشوف لك. وينك؟ ما شفتك. انا احب لحم الصوف. يا. كل كل كل. علاوي، انت وينك؟ شبيك؟ ترى انا يمك. خنازير، انا احب لحم الخنزير، بس حرام علي، ايش تسوي؟ خليه، ترى انا مجوعان. اقول لك ايش لقيت هناك، خوش قاعية. خنزير تعال. ترى مجوعان. انا اقتل هذا الخنزير. تعال يا خنزير، اعطيني اكو شيء لحمه. فوقاني. اي والله شفته. لك شنو؟ وينه؟ فوقاني. جيتك، اوقف. كنت اعطيني اكل، وينك؟ هاي لحماية. وينك انت؟ بالحفرة الكبيرة. طم طبيت لك. اكو شيء فوقانا مصطفى. ما شفته. باع فوق وشوفه. اوه، شنو هذا؟ هذا بوق. وينه؟ هذا يسافر بوق؟ ما جبت هذا، هذا عادي ما يسافر، لا. ما يحكي، بعد احنا رجعنا ناخذها هنا. وينك شنو انت؟ فوقاني؟ وين؟ ما شفته. باع عدل فوقاني. ما شبيك؟ شفته. وينك انت؟ هاي وين؟ شوفها، شنو بير. شنو وين؟ دق فوقانا، شوفه شوفه. ما اشوفه. لنا يجي. شباب، قعدنا واحنا نسوي creative، غشينا يعني. انت مطي، انت غشينا. يلا شباب، هسه جيناكم ونروح، هاي طبينا بال netherite. هسه نروح. بس دروعك يا مطي. لابسهن. شباب، شوف الغش. شباب، مو غش والله كذي. شباب، غش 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 غش، بس تصدقون بيه. طيب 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 طيب، راح يطلع قبل السايد. شباب، كله غش، والله كله غش، بس انا كله قلت لك. اسمع شباب، انت صدقون بعد العراقي Gaming يا. ايه، انا يصدقون بي، انت ما يصدقون بي. شوف ال lag اللي عندك في، والله يخبل يخبل مثل وجهك الكحل. شباب. طلع من العالم. بس يا شباب، دعني نكتب بالتلوين. تعالى كذا الزز. انا امي الكلب، انا مكتب. اشاله اشاله، وقع عليك مصطفى. اشاله وقع عليك. خليك. وصلت وصلت. راح تقتله. لا، ما تلبس هم جان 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 جان. هذا عقبت لك فيه. تعالوا ابو زربوه. قال ليش ما اقدر اسوي هذا؟ مصطفى، اجيب بلوكات. صدق حناخذ بلوكات ولا اصعد بالالكترين. قاعد تدعى تكتب بيه يا ابو زربوي. خلنا فوق البرج. دا اسوي netherite، بلوكات مال nether. من هذا؟ هذا اللي اسمه. هذا ما شفته، دنقوز هذا، ما غالي. هذا يجي على ابوك خراب. عشان صعدنا عليه. اخيرا dragon. دار عديتي. متت ولد. راح تقتله؟ ايه انا جاي اقتله وياك. برج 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 ذاك البرج. ورايح نصعد لوينك؟ تعال يا بريج. انزل انزل انزل. Dragon. بالجاي بس السيرفر شو يسوي؟ ترى امشي التوتم وياي. شلون متى تدري؟ شلون شباب؟ شباب طبعا التوتم كان انسان ميت والله تقول لو مو التوتم راح استخدم لك وياه السهم. بس هناك تعال تعال تعال. بس قطع على هاي شباب. جيتك جيتك سلم. بعد قد شباب. ولنا وصلنا نهاية الفيديو. إذا عجبكم حطوا like واشتراك وفعل الجرس تنبيهات. Bye. هذا علاقة Gaming. شلونك؟ Bye. وانتظرونا بسلسلة جديدة اللي هي 1 Block. شباب حتكون سلسلة جدا خرافية. شباب هسه حننشر طبعا بوبجي. هاي وينها؟ البيضة لقيناها. شباب لقيناها، صار لي ساعة يبحث عليها. قلت له هنا أنا موجودة. هيجي. حط هذا هنا، حط هاي التورشة. البيضة وش انت وش حطها بالنص، حطها بالنص، حنناقش. انت الملكة اليوم. حطها بالنص يلا. شباب هاي شوفوها. Bye. شفتوا شباب؟ ختمناها Minecraft. طبعا شباب هسه حنجيكم بوبجي فيلم انا على العراقي Game Classic. هو يروح بجهة وانا اروح بجهة. يلا شباب حطوا like واشتراك الابد لا تنسوا ال like. وانتظرونا بالسلسلة الجديدة اللي هي 1 Block. وهسه احنا حننشر بوبجي. يلا bye.